السلام عليكم يا احلى متابعين، مرحبا بكم في قناه سرور. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال. غنقدم لكم اليوم حلقه الثلاثاء، الحلقه 109 من مسلسلنا الرائع والشيق رهينة الحب قبل عرضه على جزم. كيف ما العاده غادي تكون حلقه مشوقه مليئه بالاحداث، فتابعوا معايا الاخير. اهم حدث في الحلقه خطوبة مونتي وبورفا، وكذلك ظهور جزء من حقيقة جايان. البداية مع بورفا غادي تمشي عند مونتي المكتب، غايقول ليها انتي اشنو كديري هنا؟ كيفاش من بعد داكشي اللي درتي فيا جيتي حتى لعندي المكتب؟ بورفا غادي تقول ليه عافاك، عطيني فرصة نشرح ليك، دوك الصور راه مجرد سوء فهم. غايقول ليها مونتي ما تبقايش تجي لعندي المكتب وما بغيت نسمع من عندك والو ابتداء من اليوم. غتقول ليه عافاك، عطيني فرصة أخرى. غيتفاجئوا بدخول كايرا المكتب اللي غتكون سمعت الكلام كامل، وغتقول بورفا سمحي ليا بزاف، انا راه سمعت الكلام كامل اللي قلتي، كنظن ان السيد مونتي قال لك الكلام اللي عنده، انا ما عرفتش اشنو كان بيناتكم من قبل وما باغاش نعرف. اللي باغا نقول السيد مونتي ان ماما وبابا اليوم بغاو يشوفوه باش يتكلموا على العلاقه ديالنا، لكن انتي مهتم وبغيتي تنسى الماضي ديالك، وانا ما عندي حتى شي مشكل تكون عندك علاقه من قبل. اليوم كنتظروك باش ناكدوا العلاقه ديالنا ونتكلموا في موضوع ديال الزواج. ننتقلوا عند اهان، غيكون كيتكلم مع الخادم اللي جاب الحلوى بمناسبه خطوبه كايرا. غيجي ريانش غيقول ليه اهان فين كنتي؟ غيقول ليه ريانش كنت في واحد المحل كنشري ليك الملابس من اجل تصوير فيديو كليب ليك انت وبانتي. بانتي غادي تجي عند اهان وغادي تذكر الكلام ديال اهان ابارنا اللي قالت ليها من بعد ما خرجت شيطال مباشره تبعها ريانش. بانتي غتذكر ايضا الجرح اللي شافت في الايد ديال ريانش، وغيسمعوا مناف غيقول اهان اجي بغيتك تساعدني. اهان غيدخل وبانتي غتشوف الحذاء ديال ريانش كامل عامر رمله. غتقول فين كنتي؟ اكيد كنتي في الاجتماع. غادي يقول ليها بصح كنت في الاجتماع و5 نجوم. غتقول لي واش بصح؟ كنظن ان هاد الفنادق ديال 5 نجوم ما كينظفوش مزيان. قال ليها علاش كتقولي هاد الكلام؟ غتقول له شوف الحذاء ديالك. ريانش غادي يتذكر فاش كان عند شيطال منين بغى يخرج من داك المكان المهجور، تما عمر ليه الحذاء ديالو بالتراب. غادي يقول لبانتي انت عارفه الفنادق ديال هاد الموسم وفي هذا المطار داكشي علاش توسخ ليا الحذاء ديالي، والنظافه ما كتكون غير داخل ومن برا كتكون الرمله. غيقول ليها شكرا بزاف لانك انتبهتي ليا، كون ما انتبهتيش ليا غادي ندخل البيت وغادي يبهدلوني. بانتي غادي تدخل مع العائله وما عرفتهمش علاش مجموعين. الام ديال اهان غتقول لمناف يمكن خاصك تتصل به لانه تاخر بزاف. غتقول لهم كايرا ما تصلوش به، لكن هو باغي يجي راه غادي يجي. وغادي تسمع مونتي غيقول لها انا باغيك، واش غتقبلي تزوجي بيا؟ كلشي غادي يفرح. كايرا غادي تقول مونتي انا قابله نتزوج بيك، وغتعنق الام ديالها. اهان غادي تفاجئ، غادي يقول لها ماما امتى وقع هادشي وكيفاش؟ انا راني ما فاهم والو. كايرا غتقول اهان واش تتذكر اليوم فاش قلتي ليا مع من كتكلمي؟ كنت كنتكلم مع مونتي. بانتي غادي يبقى فيها الحال بزاف وغادي تخرج من البيت وهي كتبكي. بورفا غتكون شافت صور كايرا مع مونتي اللي نشروهم في مواقع التواصل الاجتماعي، وكاتبه كايرا الخطبه كملات. غتجي بانتي عند بورفا غتقول لها اشنو واقع؟ غتقول لها صافي كلشي سالا، مونتي اليوم خطب كايرا. بانتي غتقول لها العلاقه ديالكم انا بنفسي اللي غادي نصلحها، غادي نتكلم مع مونتي، قولي لي دابا اشنو واقع، اشنو اللي خلى مونتي بعد عليك؟ غتقول لها بورفا ماشي مهم اشنو وقع وكيفاش مونتي بعد عليا، المهم ان مونتي بدل حياته كامله وتخلى على الحب ديالنا. كيفاش انا فكرت انني بنت بحالي تعيش قصه ديال الحب. اهان غادي تصل بانتي غيقول لها
انا كنأكد ليك انا ما كنتش عارف العلاقه اللي بين مونتي وكايرا، فقط كنت كنعرف انها كتخدم عنده في الشركه. بانتي غتقول ليه العالم كله كنعرف العلاقه اللي بيناتهم. غيقول ليها انا ما عندي حتى شي ذنب في هذا الشيء. غتقول له حتى انا اختي كتألم بزاف. غادي يقول ليها هذا ماشي المشكل ديالنا حنا. لكن بانتي غتقول ليه اسمح لي بزاف انا دابا مع اختي. غيقول ليها دابا واش ما تقتيش بيا وما تقتيش بالكلام ديالي. غتقول ليه الحاجه الوحيده اللي عارفه ومتاكده منها ان اختي كتألم بسبب هاد العلاقه وهي محتاجاني في هاد الوقت ودابا خاصني نوقف معاها. غيقول ليها اش هاد الكلام كتقولي؟ واش دابا انت ما تيقاش في الكلام ديالي؟ غتقول ليه اسمح لي ولكن اختي محتاجاني اكثر منك اهان. وغتقطع عليه الاتصال. اهان ما غاديش يعجبو الحال وغنتقلوا عند كايرا اللي كانت خارجه مع مونتي وكتقول ليه اخيرا غادي نتزوجوا. ما تصور شحال كنبغيك وكنت كنقلب على شي طريقه باش نقول لك شحال كنبغيك. وغتقول ليه انا بغيت بيت خارج الهند وكذلك بغيت واحد البيت اخر في المدينه. مونتي ما غاديش يعجبو الكلام ديال كايرا لانها غتجيه فقط فتاة مصلحه وما كانش مرتاح معاها بتاتا. كايرا غادي تحط يديها على اليدين مونتي وغتقول ليه واش انت حشمان مني؟ في هذا الوقت غادي يكون واحد الشخص كيصورهم قراب من بعضهم. مونتي اصلا ما كانش عاجبو الحال وهي كتحاول تعطيه ياكل لكن هو ما كانش كيبغي. ومن بعد غادي نتاكدوا وغادي نشوفوا الشخص اللي كان كيصورهم هو فيكرام اللي هو اللي خد ليهم الصور الاولين. وغيقول ليه الصديق ديالو واش ما غاديش تمشي معنا الرحله؟ غيقول ليه فيكرام انا دابا كنعيش اجمل رحله في حياتي، كيفاش غادي نفكر نخرج من هذه الرحله؟ انتقلوا عند الصديقه ديال اهان كتسجل فيديو بمناسبه تسجيل اهان اغنيه. غتقول لي عافاك ابتسم لكن اهان ما كانش كيبتسم لان بانتي ما كايناش معاه. غتجي بانتي غتمشي عند الصديقه ديال اهان غتقول ليها باش كتحسي وانتي كتسجلي الاغنيه ما غاديش حتى هي تتكلم معاها. اهان غادي يقول الصديقه ديالو عافاك بعدي منها. ريانش غادي يتصل به المنتج غيقول ليه بغيت التسجيل يكون احسن تسجيل. غيقول ليه ريانش بلا ما تخاف. اهان غادي يقول بانتي مونتي ماشي ولد صغير جاب الاجبار الخطوبه كيبان انه سعيد بزاف مع كايرا. غتقول ليه بانتي هاد السعاده باينه مزيفه، الاخت ديالي كتألم بزاف انا ما يمكنش نبقى نشوف ونتفرج. غيقول ليها كايرا ما عندها حتى شي ذنب في هاد الشيء وربما الحب اللي كان بين بورفا ومونتي ما كانش حب صادق وما كانش غادي يوصلهم للزواج وما كانوش غادي يعيشوا في واحد السعاده. غتقول ليه ما يمكنش. غيقول ليها خاصك تعرفي ان كايرا معانا وما دارت حتى شي ذنب في هاد العلاقه، الا كانوا هما تفارقوا فاكيد هما اللي ما فاهمينش. ريانش غيقول لهم يلا الشباب واش كاين شي مشكل؟ غتبداو دابا التسجيل وبانتي هي الاولى اللي غادي تبدا. يلا دابا استعدي. ريانش غتقول ليه صافي انا غادي نستعد. اهان ما غادي يقول حتى شي كلمه. بانتي غادي تمشي تسجل غيبقى يشوف فيها اهان بواحد النافذه وبانتي غادي تبدا تسجل وغادي تسجل واحد الاغنيه بواحد الطريقه جميله. ريانش غادي يجيب الحقيبه ديال بانتي بلا ما تشوفو وغادي ياخذ الهاتف ديالها غادي يدير به شي حاجه اللي ما غاديش نعرفوها دابا. من بعد غادي يقرب عند بانتي وغادي ينسى راسو وغادي يبقى يتصرف معاها كانه جايان لكن بانتي غادي تكون مغمضه عينيها. ريانش غادي يقرب ليها بزاف ومنين غادي تحل عينيها غادي تخلع وغادي يدير راسو انه كيقاد ليها دوك الاوراق. من بعد غادي يخرج وبانتي غادي تكمل تسجيل اغنيه بطريقه كما العاده رائعه. انتقلوا عند بورفا غتوصلها رساله فيها الصور ديال كايرا ومونتي وكذلك اسم المطعم اللي موجودين فيه. فيكرام هو اللي يرسل ليها هاد الصور. من بعد ما غادي يرسلهم ليها غادي يحيد الرقم اللي صيفط منه هاد الصور. نرجعو عند ريانش غيقول اهان يمكن تا بانتي عندكم شي مشكل. غيقول ليه اهان بانتي كتظن ان كايرا هي السبب بان بورفا باش تفارقات مع مونتي. غيقول ليه ريانش هادشي دائما كيوقع عطيها فرصه، الحب دائما فيه المشاكل. غيقول ليه اهان يعني خاصني نمشي نتكلم معاها. دابا غادي نمشي نتكلم
ونتصالح معاها. غادي يكون غادي عند بانتي، غادي يوقفوا ريانش حتى يجي الصديق ديالو ويقول ليه بانتي سالات، جا الدور ديالك. غادي يمشي اهان مع بانتي لواحد المكان ديال التسجيل وما غاديش يتكلم معاه. بانتي غادي تبقى مع اهان في المكان ديال التسجيل وغادي يقول لهم واش نتوما مستعد. غادي يقول ليه انا مستعد. بانتي غادي دير ليه الاشاره اللي كدير له دائما بايديها باش تشجعو. منين كتكون معاه اهان غادي ادي الاغنيه بطريقه رائعه كانه كيعتذر من بانتي. بانتي غادي تفرح بزاف لان ريانش وحتى السيد اللي كيسجل ليه غادي يعجبو الصوت ديال اهان بزاف. من بعد انتهاء التسجيل ريانش غيقول لهم الصوت ديالكم رائع بزاف وغادي يعطيهم الكلي اللي فيه الاغنيه. غادي يقول لهم قبل ما تنعسوا سمعوا ليه اولا بغيتوا نبدلوا شي حاجه قولوها ليا باش نبدلوها في الصباح. بانتي غتقول ليه واش يمكن نمشيو. غايقول ليها غتصل بها بورفا وغادي تغادر. كايرا غادي تعتذر من مونتي، غتقول ليه غادي نمشي الحمام. غادي تفاجئ مونتي بوصول بورفا اللي غتقول ليه اش كدير هنا. غايقول ليها انتي اللي اش كديري هنا. غتقول ليه انا الاولى اللي سولتك، انا متاكده ان شي واحد كيلعب معانا شي لعبه. شوف هاد تصاور شي واحد موجود في هاد المطعم وصيفط ليا هاد تصاور باش انا نزيد نتقلق منك ونزيد نغوت عليك ونتفارقوا. غادي تقرب ليه وغتقول له خاصك تنهي هاد العلاقه اللي بينك وبين كايرا لانها علاقه مزيفه. غادي تفاجئ بورفا بوصول كايرا اللي غادي تجرها بعنف وغادي تضربها على وجهها. غتقول لها اخر مره غادي نهيك بورفا، ما تبقايش تقربي من الزوج ديالي المستقبلي، ولا شفتك شي مره قريبه منه غادي ندمك. حتى قربنا نتزوجوا اخر مره نشوفك قريبه منه. وغادي تعامل معاها بواحد الطريقه وحشيه وخايبه بزاف. مونتي غادي تبقى فيه بورفا بزاف. اما فيكرام فغادي نشوفوه فرحان بزاف لانه وصل الهدف ديالو وخلى بورفا كتعذب. غيجي جايان عند شيطال وغيقول لها مساء الخير. غادي يبقى يضحك وغيقول لها صباح الخير. غادي يبقى يضحك. غادي يقول لها انتي ما عارفاش واش هذا الليل او الصباح لانك موجوده في هذا المكان المهجور، ولكن انا غادي نقول لك اشنو كيوقع خارج هذا المكان. غيقول لها سيدتي سادتي انا غادي نعلن انا واهان وبانتي على تسجيل اغنيه اللي غادي تكون رائعه. انا دابا غادي نخليك تسمعيها. غادي يقول لها سكتي وهي كتسمع الاغنيه. غتعجبها بزاف الاغنيه ديال اهان وبانتي وغادي تفرح ليهم. غيقول لها انا غنقول لك واحد السر اللي غيبقى غير بيني وبينك. فعلا اهان موهوب بزاف ولكن ماشي هو اللي غادي يكون نجم ديال هاد الاغنيه، بانتي اللي غتكون نجمه هاد الاغنيه. غادي يقول لها سمعي الزوج ديالك اشنو دار. خديت الهاتف ديال بانتي وخديت موقع التواصل ديالها وحتى الرقم السري ديالها. دابا عندي التسجيل ودابا غادي ننزل الاغنيه في الحساب الرسمي ديالها في موقع التواصل الاجتماعي. منين بانتي العالم كله غادي يسمع الاغنيه من حسابها الرسمي غادي يكون اهان مسكين كيظن ان بانتي هي اللي نزلت الاغنيه وغادي يتخاصموا بزاف. اهان كان في السياره وغادي يتذكر كلام بانتي وداك التصرف اللي تصرفت معاه في التسجيل. جايان غيقول شيطان دابا العلاقه ديال اهان وبانتي صافي مع شروق الشمس غادي تنتهي منين غادي ينتشر الفيديو. في الصباح بانتي غادي تمشي عند بورفا غتقدم ليها الشاي وغتقول ليها واش دابا انتي بخير. بورفا غتقول ليها انا بخير وغتشوف بانتي كتفكر غتقول ليها اش واقع بانتي غادي تعاود لبورفا داكشي اللي وقع كامل بيناتهم منين كانوا كيسجلوا. الصديق ديال اهان غادي يمشي عنده وغادي يقول ليه اشنو وقع. غادي يقول ليه شوف الاغنيه ديال بانتي شي واحد نشرها والعالم كامل كيتكلم عليها. بانتي كانت كتقول بورفا واش غنمشي عند اهان ونعتذر منه على داكشي اللي قلت ليه. اهان غادي يقول الصديق ديالو بانتي ما يمكنش تنشر الاغنيه في مواقع التواصل الاجتماعي. ومنين غادي يشوف الحساب ديال بانتي غادي يتصدم. بورفا غتقول الاخت ديالها هاد الوقت من الصعب تلقاي شي واحد يفهمك ويبغي كيف ما كتبغي اهان. خاصك تمشي عنده وتعتذري منه وتقدمي ليه شي هديه.
غتقول ليها بانتي انا غادي نشري ليه الورد ونصايب ليه شي حلوه باش نتصالحوا. غادي نشوفوا اهان مصدوم لانه كان كيظن ان بانتي هي اللي نشرات داك المقطع باش تشهر اكثر منه، وهكا جايان غادي يكون وصل الهدف ديالو باش يخاصم اهان وبانتي. ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه اللي غادي نشوفوا فيها ردة فعل اهان منين غتجي عنده بانتي. كان هذا اخر مشهد من حلقه اليوم، كنتمنى اعجابكم ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم. الى كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه دخلوا دابا اشتركوا فيها وما تنسوش تفعلوا الجرس باش توصلوا بالحلقات المقبله. شكرا لكم على المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه.